Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, dans cette vidéo, je vais vous donner le programme du premier semestre, bien sûr, première année médecine, les sources اللي قريت منهم, les livres et la méthode d'étude اللي بها طلعت عامي والحمد لله. Suivez-moi bien. Avant de commencer, mes amis, n'oubliez pas d'abonner la chaîne باش يلحقوكم les vidéos تاعي كامل. Oh, merci. Donc, on commence. Bien sûr كما قلت لكم le premier semestre وفي الفيديو الجاي ان شاء الله راح نحكي لكم على الدوزيام semestre. On va commencer par la biochimie, modèle اللي نموت عليه واللي كي قريتو واللي قراه يدي 17-18 facilement. Le premier chapitre اللي راح تقراه c'est les glucides, c'est un chapitre plus important ويطيحوا ليه دي كيسيان بزاف واللي يقراه يجيب 10 normal. Le deuxième chapitre, c'est les acides aminés, c'est كيف نفس الهضرة. Troisième chapitre, l'enzymologie, الإنزيمات كيما قرينا في العلوم. La méthode d'étude تقراها من البوليكوبي والديابو تاع البروف. بوليكوبي معناتها كتيبة برك، ديابو معاه لي ديسان اي تو اي لي شيما بليس لي فيديو دو ايوب ياسي هما اللي يعاونوني وكثر خيرو وننصحكم بهم، وكالكو ريزومي تاع شاكيب قماري، وهذه هي تكونوا جبتو 10 فاسيلمون. نفوتو la cytologie. Premier chapitre, c'est l'organisation générale de la cellule. ديروا نظرة عامة حول الخلية. Deuxième, c'est les méthodes d'étude المجهر، وهذا كان أسوأ شابيتر بالنسبة لي، مي إن شاء الله نتوما تقدروا له. صامت ماشي واعر. Troisième, c'est la membrane plasmique الغشاء. La quatrième, c'est la différenciation membranaire كيما نقولوا المميزات والخصائص تاع الغشاء ولي ستركتور اللي فيه هذوك راح نديرو وظيفة كل ستركتور فيه، كل بنية فيه. Cinquième chapitre, la désivité, الالتصاق, adhésion, adhésivité, التصاق. Sixième chapitre, c'est la perméabilité, النفاذية، واش يعبر عبر الغشاء واش ما يعبرش etc. بالنسبة للميثود ديتيد تاعها سي كيف بوليكوبي وديابو تاع البروف، لي زونجسترومون فوكو اذا دو فوكال بلوتو اذا كاينين، لي فيديو د ايوب ياسي كالعاده، اي لي ريزومي تاع شكيب قماري جزاهم الله كل الخير، وكالكو ريزومي اخرين. نفوتو الاناتومي راح نقراو في الاس ان مونبر سوبيريور، يعني النص الفوقاني تاع لو كور تاعنا. راح نقراو الاوستيولوجي العظام. في العظام رايحين تشوفوا لا كلافيكول الترقوة، سكابولا العظم اللي جاي في الكتف، غاديوس ان لافون برا ولي زون دو لا مان تاع اليد. دوزيام شابيتر سي لارتيكولاسيون المفاصل. تروازيام ميولوجي العضلات، اطول او اصعب شابيتر. وكاتريام انجيولوجي الشرايين والاورده. سانكيام انرفاسيون الاعصاب. بالنسبه لطريقه دراستها تحفظوا من البوليكوب والليفر تاع مسيو حمودي، تشوفوا منه لي شيما هذا ما كان. كيما لا ميولوجي ننصحكم تشوفوا دي ريزومي تاع هاجر صبيحي باسكو سي امبوسيبل تكملوهم من لو ليفر تاع حمودي. فوتو لا شيمي، كاين برومي شابيتر شيمي اتوميستيك، رايحين تقراو على الذرات. دوزيام ستركتور الكترونيك دي اتوم بولي الكترونيك. troisième classification périodique الجدول الدوري. quatrième liaison chimique الروابط الكيميائية. cinquième les effets électroniques، هذو كي تقراو لو كور تعرفوا واش معناهم. sixième la nomenclature تسمية المركبات العضوية كما كنا نقولوا ميثان إيثانول ميثانول etc. septième ستيريوشيمي بنية الذرات في الفضاء. بالنسبه لكيفاش تقراوها، انايا قريت من ليفر امي شيمي، ما كنتش نكتب لو كور سينو كاين دي زوتر يكتبوا كاين ديكتي بروف تملينا في لونفي وانتم تكتبوا تقراو لو كور تاعكم سوا من لو ليفر سوا من الديكتي وديروا ديزولي بو لو بروي راهم يخدموا برا في الطريق. نفوتوا لا بيوفيزيك. Premier chapitre, c'est l'électrostatistique. Deuxième, dipôle électronique. Troisième, conducteur. ناقل. Quatrième, électrocinétique. Cinquième, électrophysiologie. هنايا راح نتقراو على الإلكتريسيتي، كل ما هو متعلق بالكهرباء. بالنسبة لطريقة دراستها، لي ريزومي تاع مسيو زوداني أنا ما كنتش نقرا من ديابو والبوليكوبي بليس
لا سيغي تيدي اللي ربيها رايحين تفهموا وتطبقوا على لو كور تاعكم. نفوتو لا بيوستاتيستيك. premièrement راح تشوفوا دي جينيراليتي. deuxième étude d'une statistique simple. troisième représentation graphique les graphes من الحنايات. quatrième paramètre statistique. وتفوتوا le deuxième chapitre probabilité الاحتمالات اللي قريناهم في عام الباك. analyse combinatoire en plus. Et voilà l'analyse combinatoire. La méthode d'étude, le cours bien sûr, parce qu'il y a une dictée et quelques résumés ou des recettes ou tu vois des vidéos sur YouTube. Bien sûr, باش تفهموا le cours تاعكم. نفوتو l'embryologie, le gnose et la méiose. Pardon, j'ai oublié le accent. معناه الانقسام المتساوي والاختزالي اللي شفناهم في الليسي. Deuxième cours c'est la spermatogenèse, عملية تشكيل النطفة. Après, troisième cours c'est le spermatozoïde. بعد ما شفتوا عملية التشكيل تقراو البنية تاعها. quatrième l'ovogenèse تشكيل البويضة كيف بعد ما تشوفوا عملية التشكيل تروحوا تشوفوا الإباضة l'ovulation اللي تصرا في le jour 14 من le cycle menstruel. sixième c'est les 4 semaines embryonnaires. وهذو لي 4 سومان هما كلش في الامبريولوجي، هما الاهم وهما الصح، لازم تفهموهم ويطيحوا ليهم لي كيسيام بزاف. بالنسبه لا ميثود ديتود لو كور اوفيسيال بيان سور كاين ان ليفر فيه لي كور كامل تشريوه من عند كوبينات اي كالكو ريزومي ابري ما تقراو لو كور ولي فيديو في اليوتيوب باش تفهموا. دوكا نفوتو لو موديل اللي مازال واللي يسميوه اساسا سونتي اي سوسيتي ايمان، الصحه والمجتمع البشري. هذا الموديل بالذات ما قريتوش بيان، اسمه ما عنديش عليه اسي دانفو، مي شريو لي كيسيام عند كوبينات تلقاوهم يتباعوا ولي ريزومي تاع لي كور، باسكو لو كور امبوسيبل تكملوه، تقعدوا شهر وما تكملوش. هذا واش ننصحكم تلقاو عند كوبينات لي كيسيام وشويه هكذا فهموا لي كور، حق ما تجيبوا 10 وصاي ما تدخلوش غاتراباج فيه، باسكو سي ان موديل سيمستريال. بالنسبه لي ليفر اللي تحتاجوهم، كاين ليفر تاع الاناتومي دو مسيو حمودي الله يرحمه، كاين ثاني لو ليفر امي شيمي قريت به شيمي، اللي ما يقراش بالديكتي تاع البروف وما يكتبش لا لوسون فلونفي يقرا به. كاين ليفر امبريولوجي اللي تلقاو فيه لي كور، ماهوش ان ليفر يعني والله لي كور دايرين لكم فيه ليفر، هذا ما كاين ثاني لو ليفر تاع سيتولوجي بيولوجي سيلولار يقولوا مليح، قراو منه صحاباتي، انا قريت من ديابو هذاك مكان وجبت نورمال. نفوتو واش بقى اي فوالا، هذا هو البروغرام تاع لو بروميي سيمستر. بون كيما راني كاتبت لكم تبان لكم شارجي الحاله، مي اللي يبدا من النهار الاول ومن السمانه الاولى واش راح يلقى حتى صعوبه، وما ديروش كيفي باسكو ما طلعتش الاس ان تاعي وما قريتش بيان. ابداو تقراو اسيو لو ماكس باش تكونوا ان جور، والاس ان شاء الله اون بوش. بالنسبه للناس اللي بدات تشري لي ليفر بزاف ويتو ما تحتاجوهمش وما مش لازم تقراو بيهم، زياده مليحه مي ماشي لازم، اللي ما عندوش ما كان له يشري واقرا وتجيبو. كيما انا قريت الاس 2 جبت اون بون نوت الحمد لله، يسمى اللي يقرا يجيب. لا ميديسين عمرها ما كانت صعيبه، مي اللي ما يقراش يسوفري، وهذه في اي سبيسياليتي مش غير في الميديسين. دونك جو سوي ديزولي على الحس اللي راه برا يخدموا لي ماشين ويتو، دونك حاجه فوق طاقتي الله غالب، ما عنديش لاباراي هذيك اللي تعزل الصوت، دونك جو ميكسكوز. à la fin de la vidéo حبيت نخلي لكم un conseil soyez à jour et soyez à jour، واللي احتجتوها قولوا لي وان شاء الله je vais vous aider le max. دوكا نخليكم مع لي ليفر اللي تحتاجوهم ولازم تشروهم، ما عليا غير نقولكم سلام.